الو ايه يا ابو عمر؟ ايه يا ابو عمر؟ من امبارح بحاول اكلمك. مو ياسر، عمر كويس؟ الجماعة حكموا عليه بالاعدام. اعدام ايه؟ هيعدموه، ايه دي؟ مش فاهم منك حاجة. هيعدموه يا ابني. يا ابو عمر تعالى بسرعة، مش فاضل غير 4 ايام. عمر؟ الو الو، ايه هند؟ الو، ايه سامعني؟ بقول لك ايه يا هند، انا عايزك بكره تطلع على مرسى علم. بكره على طول. اجري مركب واطلعي كده من شط اللولي، وبعدي بتاع كيلو كده. مش وقته يا هند، انا هبعت لك رساله بمواصفات المركب والحاجات اللي انا عايزها. نفذي يا هند. يا هند، طيب تمام، لا لما اجي هفهمك. يلا سلام دلوقتي.